ما عمرك سولتي راسك علاش باك وقت ما لقى الضو ديال شي بيت شاعل كيطفي، ووقت ما لقى شي روبيني تيقطر تيزيرو، وما عمرك سولتي راسك علاش كيغوت عليك ولا على خوتك فاش شي واحد فيكم تيردخ الباب بالجد، وما عمرك سولتي راسك علاش كيبقى ينصحك ويعاود ينصحك نفس النصيحة واخا هو عارفك ما غاديش تسمع داك النصيحة وما غاديش دير بها اصلا، ورغم ذلك ديما كيبقى ينصحك نفس النصيحة. ما عمرك سولتي راسك علاش كيطلع له الدم اكثر منك ملي كتجيب شي نقطة خايبة في المدرسة. حتى انا بحالي بحالك ما كنتش عارف فاش كنت صغير، حتى وليت اب عاد عرفت علاش، وحتى وليت حتى انا كندير هكا عاد عرفت. الاحساس بالمسؤولية هو اللي كيجعل باك يدير هذا التصرف هذا. المسؤولية هي اللي كتجعل باك يزيرك باش تطلع راجل، والمسؤولية هي اللي كتجعلو يفرح ليك فاش كتنجح اكثر ما كتفرح انت لراسك، والمسؤولية هي اللي كتخليه هاز لك انت الهم واخا انت اصلا ما مسوقش. عرفتي فاش كتكون جالس حدا شي واحد سايق وشادين الطريق، انت كتنعس، كتفيق، كتهز التليفون، كتفرج من السرجم، ولكن هو العكس، شاد ال volant، راد البال مع المازوت اللي يسالي، رد البال الطوموبيل لا تسخن، رد البال السرعة، رد البال الطريق. فهمتي كيفاش مسؤولية؟ ملي غتكبر ان شاء الله غتحس بهادشي كامل اللي تنقول لك، حيت انت اللي غتولي تسوق. ولكن من هنا لتما ان شاء الله وما حدك مازال ماشي انت هو الشيفور، لابد عليك تعرف ان الصباط ديال باك في باب الدار لا يقدر بثمن.